اليوم راني هنا في مصر باش نجرب الاكل المصري والثقافه المصريه مع خالد. لو انت جاي اسكندريه تعالى اقول لك تقضي احلى يوم في حياتك. خلينا متفقين ان اي حد جاي من بره مصر بيبقى عايز يشوف حلاوه اسكندريه، فالنهارده جاب لكم كام مكان كده كريتيف قوي. مبدئيا كده مريم من الجزائر وعايزه تتفسح، واول مكان بدانا بيه كان جومانجي. جومانجي يا جماعه بيعمل اكل كده تركي على ديزاين كده بتاع جومانجي، مكان كده رايق قوي، جايب لك بقى اسود محنطه، نمره محنطه، وعندهم كذا لوكيشن تصوير، وافكار المكان ده بره الصندوق. وبعد كده طلعنا على بيت رايه وسكين كلنا عارفينه، وهناك هتلاقي عمه كبير في السن كده يحكي لك قصه تاريخهم كله. وبعد كده عدينا على مطعم كود عشان ندوق احلى واحد بيعمل باستا في اسكندريه، وكان اسمه فوكاتشاريه ومشهور قوي البيتزا بتاعته. وبعد كده طلعنا على قهوه علي الهندي، القهوه اللي كان جمال عبد الناصر بيقعد عليها ولحد دلوقتي صوره موجوده هناك، واللي مميزه بالسقف بتاعها. من اقدم القهاوي بقى في اسكندريه قهوه علي الهندي، عجبتني بزاف. وما كانش ينفع يمشوا من اسكندريه من غير ما يشوفوا كاريزما بند. وختمنا اخر حاجه عند فهمي، وما تنساش اللايك بتاعك الحلو لو عجبك الفيديو.